السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين الإخوان؟ لاباس عليكم؟ كنت سولتكم قلت لكم واش نديرو، واش الجولة ولا نديرو شي موضوع من الاختيار ديالكم. أغلبية صوت على الجولات. اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا واحد المحل اللي كيبيع، يعني كما كتشوفوا هو الفيديو، يعني غادي نبداو من هنايا. كنشوفوا تحجرت، يعني تحجرت اللي كاينه في كتسمى اصطناعيه، ها هي كتكون فيها 30 على 30. وغادي نشوفوا الموزايك، حتى هو هاد الموزايك دابا حتى هو كيدار على شكل بانوات، كتجي فيها 30 على 30 كما كتشوفوا. كاين بزاف ديال الزواقات هنايا، و l'effet ديال الحجر حتى هو كيكون رخام طبيعي. ها هما بياسة كتكون فيها 30 على 30، كدير كاين بزاف، كاين 115 درهم، وكاين 160 درهم، وكاين 140 درهم. هذه بالنسبة للثمن ديال الحبة الوحدة، يعني 30 على 30. كما كتعرفوا ان هاد الموزايك هو كيكون كنلعبو به في الديكور، ما كنلعبوش فيه في كل شيء، يعني بحكم انه غالي ويعطينا واحد الجمالية زوينة. مثل ما كانت الزواقه كاين دابا اللي 3D، بحال دابا هاد البياسه كتشوفوا فيها 115 درهم، وهاد البياسه حتى هي اللي كتبان 3D بالذهبي، هي انا كنقيسها دايرة 160 درهم. هذا كنلعبو بهم في، يعني في الديكور ديال الحمامات وال niche، يعني عند البلايص اللي كتكون بلاصة الباكا ديال الدوش. كاين بزاف ديال الموديلات فيهم، وان شاء الله راه غادي في الفيديو ان شاء الله اللي غادي نجيب واحد الموديل اخر ديال الموزايك اللي هو كيتسمى موزايك اصطناعي، يعني اي واحد يقدر يلصقو، كيلصق اللور، كيحتاج انه كيدار في البودرات ويدار في اي بلاصة، كيكون هو بحال بديل الخشب وبديل الرخام، كيتركب فيه في السيليكون، كتكون فيه واحد اللصقه ديالو كيدير ليه السيليكون. هاد المحل ها هو دابا تحجر حتى هي. كاين هاد الموديل هذا كيتسمى بنخيران، هادو ديال l'intérieur يمكننا نديروهم حتى في l'extérieur. ها هما كاين بزاف ديال الموديلات ديال الحجر. وغادي نشوفو في هاد الفيديو حتى هو غادي نشوفو السقاية البلدية، يعني كاين شي زليج على شكل سقاية بلديه. يعني كما كتعرفوا ان السقاية البلدية كتكون الثمن ديالها التكلفة غالية. هذا هو اللي خديت انا نجيب لكم هاد الموديلات هادو، واحد جوج موديلات كيجيو زوينين، الناس اللي باغيين يديروا لمسه عصرية في الدار وتكون بلديه. هذا بالنسبة لهاد البانوات، كما نرجعوا لهاد البانوات الموزايك وهاد التحجرت، غنوريكم دابا التحجرت هي اللي كاينه مع الاثمنه ديالها. ها انتم هو كتشوفوا هاد النوع، هو هاد البيض هذا، ها هما كاين بزاف ديال الاشكال. هاد البيض فيه ال rose كيجي زوين، هاد البيض كريستال حتى هو كيجي زوين. بالنسبة لهاد التحجرت كما كتشوفوا فيها موديلات بزاف، كتخدم في البانوات ديال التلفازه، يعني كتخدم في la décoration ديال l'intérieur ديال الداخل. الثمن ديالهم كاينه 350 درهم المتر carré، وكاينه 430 درهم المتر. عفوا كاين واحد الغلط، ان ديك كتباع الحجر بالبياسه، عفوا البياسه هي فيها 30 على 30، هي طبيعية، الثمن ديالها 350 درهم، وكاين 430 درهم على حسب الموديل. وننتقلوا دابا نشوفوا، ننتقلوا للفيديو ديال السقاية البلدية، الزليج ديال السقاية البلدية، خليكم معايا. ها هما الفيديو، ها هو دابا. هنايا هنا سقيه بلديه كتشوفوها ها هي. يعني يمكن لك الا بغيتي تزيد لها واحد الجمالية كدير لها واحد الدورة، تقدر تبنيها في الدار ولا شي حاجه، كدير لها واحد الدورة وكدير فوق منها رخامه كتعطيك l'effet ديال الزليج بلدي. كاينين فيهم هاد جوج الزواقات، يعني باش كتعطيك ديما واحد الحاجة اللي هي هما بانوات، كتباع panneau واجد، كتكون فيها 1.20 متر على 1.80 متر، يعني العلو ديالها كتكون فيه 1.80 متر على 1.20 متر، والثمن ديالهم 2400 درهم. هاد ال panneau هذا كيتباع complet 2400 درهم، كديرو في الحيط ديال la cour ولا ديال الناس دابا كيديروها في الدخلة ديال الدار، كتعطيك واحد الشوفه زوينه. هذا اللي كيخلي ديما باش ما نخرجوش على المغربيت ديالنا. هانتوما كتشوفوها الزواقه كتقول على اساس انها راه بلديه، هي راه بانوات. يعني درت واحد الفيديو هنا خفيف ظريف. هذا المحل كيتواجد في حي الداخلة، اللي بغى يمشي عنده، اللي بغى يشوف عنده بزاف الموديلات. عنده الزليج المغرب، عنده الزليج ديال اسبانيا، عنده sanitaire، وعنده حتى les accessoires ديال النحاس، كاين شي accessoires زوينين. وهنايا كيكون الفيديو ديالي سالا، نتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر وفكره جديدة. واذا كانوا كيعجبوكم بحال هاد الفيديوهات ما تنساش تكتبها في commentaire ودير like.